Salut les bnat, j'espère que vous allez bien. Donc اليوم جيت باش ندير لكم une vidéo على المشتريات على لي برودوي اللي شريتهم. دونك شحال من حاجه شريتها وجربتها، كاين اللي كملته وكاين اللي ما كملتش حيت ما عجبنيش. en fait en gros هاد la vidéo باش هكا je vais vous éviter en gros les achats inutiles اللي انا طحت فيهم. دونك غادي ندير لكم لي توب ومن بعد غادي نهضر لكم على لي فلوب. لي توب هما هاد الويل هادي بون تيلمون استعملتها حتى مشات الكتبه. سي une huile en fait de curcuma, l'huile des Kardashian. En fait هادي l'huile هي الزيت ديال الشعر ديال كيم كارداشيان. نقول لكم عليها عرفتي شنو هادي، راه سي ميرفي عسير، elle est très très bien, elle est واو. هادي كنت شريتها من عند بوتي بريفي، فريمون واعره فيها واحد الريحه غزاله. انا بيرسو عجبتني ريحتها، كاين اللي ما تعجبوش وكاين اللي تعجبو، ولكن انا عجبتني ريحتها زوينه. elle nourrit le cheveu, elle est pas très grasse, c'est à dire que غادي تبومبي واحد شويه. انا ما بقيتش، راه جلي تاكسي راه ما بقى فيها والو، خويتها غادي تاكسي واحد شويه وغادي ديريها في لي بوينت. غادي ديريها في لي بوينت، غادي ديريها في شعرك. elle va hydrater tes cheveux وغادي تحيد لك هادوك الشناتف، غادي تحيدهم لك من شعرك. pour rester sur la même gamme هذا سان ابري شامبوان ديالهم ني ديال لي كارداشيان. c'est un conditionnaire après shampoing sans rinçage, c'est-à-dire que هذا حتى تخرجي من الدوش حتى تنشفي شعرك عاد باش ديريه، وحتى هذا مزيان. ولكن هذا الديفو اللي فيه ما خاصكش ديري بزاف، الا درتي بزاف غادي يولي عندك واحد الشعر كي داير très غرا، un rendu désagréable. دونك غادي ديري منو غير شي شويه و سا سوفي. تقدروا تلقاوه باغاي في بوتي بريفي و البنات اللي qui sont en France. je sais que Saga عندها. Après ça fait 10 ans que j'ai pas été là-bas, donc je sais pas, mais Saga عندهم هذا. pour continuer avec les tops, هاد shampoing ديال ولا professionnel. donc عندي le shampoing وعندي le masque. donc هادو c'est les petits formats. انا هذا انا كيعجبني بزاف ديجا، حتى هو باغي je l'ai taxé. ساليتو، ريحته زوينه، il hydrate, il fait bien son travail. وهادو تقدروا تلقاوهم عند لي كوافور سي تو، وزوينين عرفتي راه كيهيدراتيو الشعر، كيهيدراتيو لك الزغبه، ما كيخليوهاش هكاك واقفه ومشنتفه. دونك هادو مزيانين وغادي نعاود نرجع نشريهم. اصلا هذا راه سي با مون بروميير يوتيوب زعما j'en avais déjà avant et je me suis dit tiens je vais le réutiliser et voilà. وغادي ندوي لكم على هذا لو بروتيكتور ديال لا شالور ديال فورتير تاع زوين مزيان، كي هيدراتي كي بروتيجي لي شوفو مي يام فهمتي. واش نعاود غادي نشري، هو مزيان ولكن واش نعاود نشريه je pense pas واش نعاود نشريه. donc voilà. en parlant de protection des cheveux من بعدو شريت هذا وساليتو، هذا ديال جي اش تي، حيت انا اصلا لو ليسور ديالي عند جي اش تي. دونك j'نقول لكم هذا فريمون سي ان كود كور، وهذا فريمون il mérite son prix. il mérite son prix. هذا une vingtaine d'euros. oui une vingtaine d'euros. mais زوين زعما ok il est cher mais il fait bien son travail. c'est-à-dire que انا je préfère utiliser un produit qui est cher ou protéger mes cheveux ou protéger زعما نبروتيجي شعري من الضرر اللي كيكوزي ليه لي سور ولي بلاك وديك لي سور هو لي بلاك لي سور والبوكلور وديكشي كامل، حسن ما نحرق شعري وندم عليه. فوالا. ابري كاين هذا ديال ايسونس، هذا سان لاينر وانا غادي تلقاو عندي هذا طاير. انا ديما عندي لي بوشون طايرين، عمر ما كان عندي شي بوشون في بلاصتو. نول هذا نول، ما كحل ما والو، شو ما عجبنيش تري نول، ما نول. مي غادي نهضر لكم على ان توب، هو هذا سان ماسك ديال غارنيي
en fait il marche en deux étapes. كديري هذا كتخليه واحد شي شويه وعاد باش كتزيدي عليه هذا ومن بعد كتغسلي شعرك. وهذا زعما صغير سور 4 شامبوان. زعما فريمون ما كنتش متوقعه انه غادي يكون مزيان حتى لهاد الدرجه. مي فريمون زعما سي ان توب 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 توب. جو فو الكونساي فريمون فريمون. وانا براسي غنعاود نشريه. وقت كان اوتيليزي دوطخ ماسك. دايوغ هذا سي ان ماسك افون شامبوان. ستادير كو هذا غادي ديريه قبل من الشامبوان ديالك. ستادير كو غديري نابورت كيل شامبوان غادي ديري هذا قبل. والا بغيتي ديري ماسك من بعد غادي ديري من بعد. De toute façon, dans tous les cas, j'utilise un masque après. Donc voilà. Alors, soit j'utilise des masques comme ça, soit j'utilise des bains d'huile. Mais ما كنخليش شعري قبل ما ندوش بلا حتى شي حاجه وكنقبته وكندوش. جيم با سا. وفاش شريت هذا وعجبني شفت سيفورا دايرين هاد لي ماسك هادو ديال الكوكونايت وما عرفت شنو. سحبني سي لا ميم شوز كو سا. مي هذا تري نول. ما عجبنيش كاع بالمره. هذا قال لك كديريه وكتبيتيه في شعرك وكديري ديك هاد البوني هذا بوني دو دوش وكتبيتيه في شعرك. ولا غدا كتغسلي شعرك غير كتشليه. ستادير كو ما كديريش الشامبوان غير كتشليه. مي جاني كيدم الشعر بزاف من الفوق وما عرفت. المره الجايه غادي نشريه وليني غادي نوتيليزي غير في لي بوينت. انا درتو في لاغاسين. وانا اصلا عندي لاغاسين غراس. عندي لي بوينت سيش و لاغاسين غراس. دونك غادي نعاود نشريه باش ما نحكمش عليه. غادي نعاود نشريه وغادي نوتيليزيه غير لتحت وما غاديش نوتيليزيه الفوق باش ما نحكمش عليه. ان توب هو هذا لو بيتي مارسيي على مون دوس. هذا ان توب با بور موا. هذا ان توب بور بنتي كنستعملو لبنتي. هذا كنغسل لها شعرها ومن بعد كنديروا لها ابري زعما بور هيدراتي. وكندير لها اون اوتر ويل تنهضر لكم عليها من بعد. كيهدي لها الشعر مزيان حيت هي على دي بتيت بوكليت. لي بوكل كياخذوا لا فورم ديالهم. دونك هذا عجبني. جو لو كونساي حتى بور مو. انا زعما حتى بور مو يلي بيان. راه عاود شريت ان اوتر توب باش نخليكم مع بنتي كنستعملها. وهذا تا هو سان توب. هذا Mixa bébé, c'était un shampoing à l'huile de jojoba, ça évite les nœuds et tout ça. Ou vraiment ça évite les nœuds. Donc je vous le conseille pour vos enfants. Voilà. سالينا من لي توب وغادي ندوز لكم ديودورون ديال هاد الشهر هو هاد الريكسونا. انا مسنسه كندير لي نيفيا مي درت هذا وزعما جو تروفي كو سيتي لا ميم شوز. دونك جيم بيان. ان فيت انا ما مسنساش كندير كاع حتى النيفيا اللي كنت كنستعمل هذاك الغولون. ان فيت ما كنستعملش هاد لي بشيت حيت ما كنقدرش على الريحه ديالو كتجيني قويه بزاف. مي هذا زعما اي باس. دونك جو فو الكونسيل. وغنهضروا على لي فلوب. اول مره ثاني مره كنشري ان برودوي ديال السيف ديال الشعر لي غراند سورفاس. وهذا شريته vu que en fait صبغته il y a un moment. Mais bon, vu que je me suis dit je vais protéger mes cheveux de la couleur on en a ni on en a non. ما بغيتش ناخذ un grand produit d'un grand budget. قلت نجرب هذا فهمتي. عرفتي حلته نول. بعدا اول حاجه هذا يتوجي زعما اون كولور اكلاتونط وديك التخربيق كامل سي با فري. كينشف الشعر كيخليه مشوك حالته. دايوغ ما ساليتوش حيت تالمون لي نول ما كملتوش ما حملتوش. وان ميم طون معاه خديت هذا كان يلا خرج. هذا سي une crème lavante. C'est-à-dire que c'est pas un shampoing, c'est une crème. غادي نوريكم. Je sais même pas comment on l'ouvre. En fait, c'est une crème. C'est comme si tu mettais une crème. Mais alors هذا يصلح لي شعرها ما ميدمش. فهمتي هو زوين ولكن يصلح لي شعرها ما ميدمش. مي اللي شعرها كيتدم من الفوق ما ديروش حيت ما يغسلش لك شعرك. راه سي جوست فوالا. دونك مي فريمون اللي كان شعرك ناشف من الفوق حتى لتحت ديريه ما tu le regretteras pas. هذا SF huile extraordinaire. Oui c'est ça, non moussante. Donc ما كيديرش لا موس. اخر produit, non, avant dernier produit,
هو هذا سي quelques notes d'amour le gel douche ديال ايف روشي زوين مي كينشف لو كور دوماج والودور elle reste pas. اللي شافوا لا فيديو ديال قبل هضرت لكم على ريتوالز و ريتوال سي ça n'a rien à voir avec ça, c'est juste الفرق بين السما والارض. هذا زعما ما زيدوا عليه شي شويه د الفلوس وغادي تشريو الاخر احسن منه. وباش نسالي خديت هذا اون فيت سي ان كونسيلر ديال كيكو. هذا خديته اون فيت بور j'ai pris une teinte en fait foncée pour le contouring. قلت زعما غادي ندير به غندير بان كونسيلر لو كونتورينغ حسن ما ناخذ ان تروك زعما سبيسيفيك مي تري تري نول. عرفتي دغيا كينشف دغيا كيتحجر دغيا واخا مشدوده دغيا كيتحجر دغيا تهرس ليا. استعملته شي 3 المرات ودغيا نشف. بورطون زعما يتي با بيريمي زعما اون 2 سيمين il était déjà sec وديجا تهرس. دونك هذا لو سكين ايفولوشن كونسيلر جو نو فو لو كونساي با. وباش نسالي حيت نسيت لكم هذا البرودوي سي اون ويل بيفاس ديال ايف روشي و باغي حالتها ما زويناش. Elle met du temps à rentrer dans la peau, ça reste gras, enfin elle est vraiment inutile. Donc انا صراحه ايف روشي ما عرفتش غنبقى نشري من عندهم. Déjà ça fait longtemps que je suis pas partie chez eux et je pense pas repartir chez eux. Donc non, désolée mais non. Voilà, j'espère que la vidéo ديال اليوم تكون عجباتكم وعاوتاني فاتكم. ويلي نسيت اهم حاجه. هاد لو فون دو تان ديال بيكا. فوالا لو فون دو تان ديال بيكا. اش غنقول لكم لو بير فون دو تان ديال ليستوار ديال لومانيتي كامله. ما عمري ما شفت كفس من هذا. بحال الماء حالته كيبري بزاف. ما ابدا ما عجبنيش. il couvre rien du tout, il est très nul. كيدير شي 45 اورو ولا شي تخربيقه ولا 50 اورو ولا شي تخربيقه بحال هكاك. ساليتو حيت جيتي اوبليجي في سون بري مي très nul. لا فوندوز بقات كتشكروا لي حتى عيات شريته من سيفورا مي غير استعملته جو me suis dit mais c'est quoi ça, mais qu'est-ce que c'est que c'est. Voilà, donc هذا je ne vous le conseille pas du tout. Voilà, donc d'abord c'est bon. J'espère que la vidéo ديالي تكون عجباتكم ونكون فدتكم